سكيت صح؟ سكيت عشان باخذ نفس بعد. انتبهي عشان باخذ نفس في النص صح. هدي جربي. انا مش شايفتها ابدا عالية. انا يعني مش عارفه، حاسه اني بضعف انا كمان. يلا حطيها. okay. تاخذ حاجات. ما بدي ولا شوي تقشطي فيها هالغنية، ممنوع. لا بعد شوي عن ال AC احسن ما يصفيك. okay. ممنوع تقشطي فيها الغنية. مش في الكوبليه مش عارفه. حرام. حتى بس الغنية الاصلية كله هيك سوا. كده احسن. okay خلينا نعتمدها اثنين حتى بس نرجع نتاكد من فوتة، نعد مزبوط فوتة الثاني مرة، احسن ما تفوتي بالحيط. فوتي بالغنية احسن ما تفوتي بالحيط. ربنا يستر. لا ليش كثير حلوة معك، بس ما بدي تقشطي عن الطبقة، هيدي قصة تركيز هيدي، وتسمعي مزبوط ال music. حرام. مثل مرجة سهر بنيسان، رشي حلاك بأرض محرومي، خلي ربيع بالعطر غرقان، قولي للدنيا. مش تزيدها تهنى ينبسطوا. فت بال mood، فت بال mood. لحظة لحظة mood ك. مش حدا ينبسط، أنا بنبسط أنا. مش عم تعمل لي عرب هلا. لا والله العظيم ينبسطوا رافائيل وعباس. لا لما كنت قبل الظهر هيك عم بقولها والله العظيم. بس ما تزيدها، عن جد أنا هلا عم بتحمل بتحمل. يا خيي بتحمل بس ما تزيدها. يعني ليك شو الملاحظات اللي عم تنعطى لك؟ عرب عرب عرب. so انتبه. حدا بيقولوا له مثلا شو عرفني؟ هو بيروح بيعمل عكسه. ايه انه مثلا ما تاكل بدك تاكل، ما تنام بتنام. مروان كثير حلو بس ما تزيدها. بدك فيني اعطيك نصيحة ايدها براسك، بعتبرني عم بعطيك اياها هيدي للحياة مش بس هون. okay. ما بقى انت عم بتغني بس تفكر بالعرب والتكنيك وهيك، اعطيني شوية feeling طبيعي بس. طب اذا قلت لك شغله بتصدقيني انه انا ما بفكر باللي جاي، انا بقول هيك. انا حبيبي بعرف انك ما بتفكر، بس مش تقعد بس تفكر فكر بكلمات الغنية، هيك قصدي. okay، حسسك بالشو جاي يعني. ايوه يعني مش قصدي انه انت عم بتفكر وعم تدرسها هالقد، لا بعرف انه اوقات بيجوا طبيعيا. لا مش ما تفكر شو عم بتغني، فكر اكثر. حلو لان عم تعمله بتجنن، ما عندي مشكل. فكر ببنت يعني. okay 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 okay. موضوع حدا بتحبه مغروم فيه ميت فيه عم تغني له. هيك عمل. يا ليل. برافو. لا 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 يا ليل 100%. يا ليل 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 يا ليل 100%. حبك على قلبي تسلل، برشا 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 يا مدلل، برشا برشا حبك على قلبي تسلل، برشا برشا وبرشا برشا يا مدلل، حبك على قلبي تسلل، من عيني نورك بتروح جسمي وروحي. كل ما فكرت انه الغنية عالية، كل ما انت شديت، كل ما انت سكرت افتحها. On va s'aimer, on va danser, oui c'est la vie, la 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 la. شو فيها شيء عالي؟ بشرفك. صح. يلا بنعيدها بس على الواقف و support رخي، مثل ما عملنا هول ال exercice هلا تحت وفتحنا وحسيت وين ال résonance مزبوط. Great, okay. جلس. On va s'aimer, on va danser, c'est la vie, la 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 la. On va s'aimer, on va danser, oui c'est la vie, la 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 la. ما تعيدهم كلهم، بس أنا بدي أسمع إذا عم تغني صح، ما تتعب، okay؟ وكثير حلوة الغنية فانبسط فيها. راني ما نادم على ليام مهما تكوني بعيدة عليا. ما بقى بدي تكون هيك وما بقى بدي اسمع الخشة. Chest up. هضروا وانا فيك وفيا. اها ايه اها ايه لازم الجرح يبرى بالدواء. اها ايه اها ايه سهرة تكون جميلة يا الحبيبة. C'est la vie la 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 la. شفت قد ايه On va s'aimer, on va danser. شلها. C'est la vie la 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 la. On va s'aimer, on va. Okay بس هون هيدا ال bridge بدك شوي تعطي interprétation، ما تغنيها flat. Interprétation genre بزيد عرب. هادي ليلة وألف ليلة. On va s'aimer, danser, c'est la la la, c'est la vie. يعني شوية إحساس، مش إنه on va danser, s'aimer. هي الغنية غنية please فينا نوقف ال music. هي الغنية كثير فيها فيها كثير happiness، بس happiness فرحة، مش إنه فيني غني على المايك؟ منا mélancolique، يعني مش on va s'aimer, on va danser. فيني غني على المايك؟ Oui مرة واحدة بس، لأنه بحس إن الصوت لما يكون عالي. Okay انيس، اول شيء الانسان بس يتعلم يغني لازم يغني كل شيء بلا مايك ويودي صوته بذات الطريقة بلا mic. ال mic بس بيعمل amplification، بس مش هو اللي بده يحسن لك صوتك، هو بس بيعمل amplification، يعني بعلي الصوت. اذا tout ce dont j'en ai besoin. C'est tout ce dont Moi je veux entendre la qualité de ta voix وترخي قبل ما تستعمل مايك، لان انتم عم تتكلوا على ال mic. Okay okay. الغنى المزبوط المزبوط بالحياة هو بلا مايك. وتحسك وانت راجل قايم وخدمك كثير مزيان سيدي ابدا. بس يا حياتي بس اقول لك شغله، انا وقت اكون هالقد strict على شغله هو كرمال اصواتكم. عارف عارف. عرفت يعني انا خوفي عليكم انه انت اذا انبحيت شو بعمل انا هلا؟ بعرف انه غلطان. عرفت، وانت رح تتعب، مش لانه تقلك انك غلطان، كرمال مرة الجاي تركز اكثر. كل انسان بيغلط، انا ما عم لومك، بس انا ما انه انا بخاف عليكم بس. ليه بتتلفت عليا واما بتقابلك عينيا، ليه بتهرب من عينيا واموت انا بلهيبي. Okay غنيتك لهون. عذابي وحبيبي وحبيبي مدريبي وعلشان اموت انا يا يا حبيبي اموت انا. سمعت كلهم بعد الضم، اموت انا يا حبيبي واموت انا بلهيبي بعذابي ووحشاني. Okay بدي وعلشان حلو حلو. يا انا يا انا يا سايبني للعذاب. يا يا انا يا اسمعيني بس، يا انا يا انا يا تعبني، يا انا يا انا يا سايبني للعذاب. هذا اللحن. يا انا يا انا يا تعبني، يا انا يا انا يا سايبني. ايام كانت اسيا اسيا همار يا عيوني، فكني اخاف يلوموني، بس يا همارك يا عيوني فكني اخاف يلوموني، ما يلوموا الطب على مالي، طب وانا مالي وانا مالي وانا مالي مالي. أي مقطع حبه أكثر، الأول أو الثاني؟ الثاني. حلو يعني. الثاني. غنوا حبوا حبوا.